هذا المهرجان المرة التاسعة، وهذا المهرجان كلش منظم، وحب اوجه رسالة للعالم بصورة عامه، نقول العراق المفروض اكثر من محافظة يصير بيها هيج مهرجانات، لان هيج مهرجانات تساعد على التوعية والتثقيف للاجيال القادمه. في الاوان الاخيرة انا من الناس شاركت باخر مهرجانات تقريبا، يعني صار عندي توسع بالتفكير اتجاه هذا البلد. ف مثل هيج مهرجانات احنا المفروض ان ندعمها، بالرغم انه عدم الدعم من الحكومه، وهذا الشيء كلش نفتقره، بس شو نسوي؟ يعني احنا مضطرين نسوي دعم مادي من ذات نفسنا. يعني احنا الرسالة الأهم اللي نوجهها دائما انه بغداد راح ترجع افضل من الاول، واحنا مستمرين انه احنا نحافظ على ارثنا هذا الكبير. صح العراق مر بهاي الفترات الصعبة، بس من الزمان انا من ضمن الفترات الصعبة اللي عشناها انا كنت اوجه رسائل ان الحياة مستمرة في البلد. الحمد لله اليوم الجمهور اضافه الى العازفين، الاوركسترا اكثر من 40 عازف يصعد على حفل خارجي وآلة عود، هاي يعني لاقي هاي المحبة ولاقي هذا التفاعل، اضافه الى جمهور بغداد هو يستحق ويستحق ما هو جميل.